ثم ماذا يقول العقل؟ إنه يقول أن هذا العالم تحكمه قوانين، فهو يتصرف وفق هذه القوانين، ونحن قد استطعنا استكشاف هذه القوانين، وبالتالي تمكنا من التنبؤ بوقوع الظواهر الطبيعية كالخسوف والكسوف مثلا، حتى صرنا قادرين على تحديد مواعيد الخسوفات والكسوفات التي مضت منذ آلاف السنين، والخسوفات والكسوفات التي ستحصل بعد آلاف السنين بتقدير دقيق جدا يصل إلى أجزاء من الثانية الواحدة. ثم تمكنا من توظيف الكثير من الظواهر الطبيعية، ما يسمى بالظواهر الطبيعية التي تحكمها هذه القوانين. وقد ظن العقل أول الأمر أن هذه القوانين صارمة نافذة بشكل حتمي ومطلق. وقد ظن العقل أيضا أن هذه القوانين فاعلة بذاتها، يعني مستقلة لا تحتاج إلى شيء خارجها. هذا ما كان يعتقده العقل، ما جعله أي الإنسان يعتقد أن منظومة هذه القوانين هي كل ما يحتاج إليه العالم، فلا شيء غير المادة والطاقة وقوانينها، وكل ما يريد أن يعرفه الإنسان عن العالم مستقبلا يمكن أن يعرفه من خلال الاشتراطات الفيزيائية وهذه القوانين. هذا ما تصوره بيير لابلاس عالم الفيزياء والرياضيات في القرن الثامن عشر مثلا. وكان لابلاس قد ألف كتابا عنوانه الميكانيكا السماوية Celestial Mechanics، شرح فيه قوانين حركة الأجرام السماوية وكيفية حساب دوراتها ومواقعها بشكل دقيق جدا، وأهدى نسخة من كتابه هذا إلى نابليون بونابرت. ويبدو أن نابليون ظن أن الكتاب عبارة عن بحث في الأمور اللاهوتية، لأن العنوان يعني ميكانيكا السماوية، لكنه بعد أن تصفح الكتاب وجده غير ذلك، بل دهش أنه لم يجد كلمة واحدة تشير إلى الله، رغم أن موضوع الكتاب هو الميكانيكا السماوية. ولذلك أرسل في طلب لابلاس وسأله: لماذا لم أجد في الكتاب أي إشارة إلى الإله؟ فأجابه لابلاس: سيدي، إن هذه فرضية لم أجد لها حاجة لفهم ميكانيك السماوات. وهكذا سار الناس على هذه العقلية حتى كادوا، وخاصة في الغرب أقصد، يعتقدون أن العالم نشأ صدفة، وأن كائناته تطورت طبيعيا بفعل القوانين الطبيعية دون حاجة إلى إله قيوم يهيمن على هذا الكون. نعم، فإن العالم يسير بقوانين، وهذه القوانين حتمية، فلماذا نحتاج إلى شيء آخر؟ هذا ما يردده الآن بعض الباحثين أو العلماء البيولوجيا أو الفيزياء، مثلا ريتشارد داوكنز البريطاني، أو أحيانا ستيفن واينبرغ. لماذا نحتاج إلى شيء آخر؟ العلم يفسر كل شيء، إذن لماذا نحتاج إلى افتراض وجود إله؟ الإله لا يفسر، كما يقول واينبرغ، لا يفسر شيء. فرضية الإله لا تفسر شيء، هذا برأيي طبعا. It's a little bit like the explanations the Greeks were satisfied. You know, Aristotle explained falling bodies by saying they're going to their natural place, which is toward the center of the earth. Well, when you say that, you really haven't learned anything more about falling bodies. It hasn't helped you to say that. And in the same way, talking about a God who is complex and created the world the way it is, you haven't learned anything. It doesn't help you to anticipate anything you'll discover in nature. But I don't think one should underestimate the fix we're in, that in the end,
we will not be able to explain the world. That we will have some set of laws of nature. We will not be able to derive them on the ground simply of mathematical consistency, because we can already think of mathematically consistent laws that don't describe the world as we know it. And we will always be left with a question, why are the laws of nature what they are rather than some other laws? And I don't see any way out of that. لكن العقل ومع بداية القرن الماضي القرن العشرين عرف أن قوانين العالم غير صارمة تماما، بل إن نتائجها احتمالية جوازية وليست حتمية، بل ليست واجبة. من جانب آخر وجد العقل أن قوانين العالم تحتاج إلى من يشغلها، فهذه الصيغ الرياضية التي نكتب بها قوانين الفيزياء هي ليست إلا تصوراتنا الذهنية وصياغاتنا المنطقية، لكن لا أحد يضمن حقا أن العالم يسير بالفعل وفق هذه الصياغات. نحن نكتشف بين الحين والآخر أن صياغاتنا وحتى مفاهيمنا يعني تطلع خاطئة تماما. والمثال الكبير في هذا الصدد هو ما كنا نعتقده من أن قانون نيوتن في الجذب العام هو الصياغة المثالية لقانون الجاذبية، وأن فكرة نيوتن عن الجذب العام فيما يسمى التأثير عن بعد action at a distance هو التفسير، يعني فكرة المجال الجاذبي هو التفسير الصحيح لقوة الجاذبية. لكننا دهشنا في بداية القرن العشرين القرن الماضي عندما جاء أينشتاين وقلب هذه المفاهيم رأسا على عقب تماما. لا يوجد أكشن ات ديستنس، ولا يوجد بالضرورة مجال، خطوط مجال وما إلى، إنما يوجد تحدب في الزمكان. صارت الجاذبية عبارة عن تحدب بالزمكان، هذا غير مفهوم الجاذبية. طيب ماذا عن القانون؟ تبين أن قانون نيوتن هو ليس إلا حالة خاصة تنطبق على الأماكن التي تكون فيها الجاذبية ضعيفة، وهذا ما سأشرحه إن شاء الله في محاضراتي عن نظرية النسبية العامة. صياغة قانون نيوتن هو ليس إلا حالة تقريبية. طيب إحنا 300 سنة نحسب بعد نيوتن حسابات، ولا زال نحسب حتى المراكب الفضائية، المركبات الفضائية، الخسوف والكسوف، كله يمشي على قانون نيوتن وتأثيراته وصياغته يعني فيزيائيا. نعم، لأن النظام الشمسي الجاذبية ضعيفة فيه، والسرعات التي نتعامل معها في المركبات الفضائية بطيئة نسبيا، لذلك لا نحتاج إلى نظرية النسبية العامة. فعندما اكتشفت نظرية الكم مثلا أن نتائج القياسات أو وقائع حدوث الظواهر الطبيعية هي احتمالية جوازية، هذا هو الاكتشاف الفعلي الذي تحقق بمئات التجارب. كوانتم ميكانيكس أثبت دقته، رغم أنه بعض علماء الفيزياء على فكرة من ضمنهم وينبرغ نفسه، تستغربون هذا العالم الجليل يعني الكبير علميا فيزيائيا، أحيانا يتندر على الكوانتم ميكانيكس، على ميكانيكا الكوانتم في مضامينها الفلسفية والفكرية التي جاءت بها، ولعله من الذين يؤمنون كما كان أينشتاين يؤمن أن نظرية الكم ناقصة، ولو ربما اكتشفنا مستقبلا أن الطبيعة الاحتمالية للظواهر هي ليست كذلك. كذلك هناك مسألة أخرى، أن ميكانيكا الكوانتم كشفت لنا أن قوانين الطبيعة تحتاج إلى من يشغلها. ومرة عبر عن ذلك ستيفن هوكينج بقوله يعني أو بتساؤله:
عن what fuels the equation، ما الذي يمد هذه المعادلات بالوقود لكي تشتغل في الكون. نعم، هنالك تساؤلات في عقول هؤلاء، ولكنهم أحيانا يغضون عنها الطرف. لقد عرف الإنسان أن هذا الكون العجيب مركب تركيبا دقيقا جدا، وأن قيمة بعض الثوابت الفيزيائية الكونية قد جاءت بدقة عالية جدا، حتى أنها لو تغيرت بمقدار 1/1000 مثلا. مثال ذلك كثافة المادة في الكون. كثافة المادة في الكون عندما تكونت الذرات الأولى لو تغيرت 1/1000 بالزيادة لكان الكون انهار، ولو قلت عن ذلك لما تكونت المجرات ولا ما تكونت النجوم، وكان ظل الكون عبارة عن يعني غازات سائبة هالشكل، ولا فيها لا نجوم ولا فيها عناصر ثقيلة، وبالتالي لا فيها أرض ولا فيها حياة. هذا إذا كان المسألة يعني سياق طبيعي عشوائي، برغم أنه حتى هذا السياق العشوائي الطبيعي لازم هناك من يشغله يعني. لذلك أنا شخصيا آمنت ببساطة أنه هكذا كون بهكذا مواصفات بهكذا دقة بهكذا قوانين تشتغل وتحتاج اوبريتورز تشغلها، لا بد أن يكون له خالق، ولا بد أن يكون له هذا الخالق أن يكون قيوم، يعني مستمر في تشغيله للكون.